مع ظهور هاد الموجه ديال ال MMA في المغرب وتيوصلونا دابا اتصالات مرة كذا، ما كرهناكش نشوفوكم. ها هي هادي دخلات شي تيوصلك مثلا هادي بودكاست، اجي تحضر واحد البودكاست، اجي تطلع واحد stream، اجي هادي شي تيقولك حنا بغينا نشوفوك في هادي شي حاجة المغرب ما المغرب. عرفتي حنايا عرفتي فوقتاش طلبنا ال combat، عرفتي فوقتاش طلبناهم، راه حتى راجعوا الفيديوهات، راجعوا طلبنا combat من 2012 تقريبا، منين دخلنا من الغربة قدر الله اننا كتب عندنا الله اننا ندخلو، طلبنا combat من ديك الوقت وحنا تنتواصلوا مع هذا ونتواصلوا مع هذا، ما خلينا ما سلمنا، سلمنا حتى في نفسنا اللي حارة كاع، اللي نفسنا اللي هي اقدس ما كاين في هذه الحياة، وقلنا ما فيها باس وهادي. وجاونا بزاف، وجاونا شخصيات، جاونا شخصيات للمجال، رؤوس اموال. وكان يجي اجي ندير لك ال test، وانت كتكون مدرك تماما بان هذاك اللي تيناديك مثلا تيقول لك اجي ندير لك واحد ال test ولا اجي ندير لك واحد، كتعرفوا بانه هو ما عنده حتى صله بالمجال الرياضي، ما عنده حتى صله بعالم الرياضة، ومع ذلك كضطر تهرس راسك وكذا، وكتمشي تقول له مرحبا ها دير، من بعد تيقول لك سواء شافك على مستوى ديال les entraînements ديالك ولا وريتيه شي حوايج انت اصلا مخبيهم من des combats illégaux اللي كنتي انت مخبيهم ما ناشرهمش في ال social media في مواقع التواصل ولا اي حاجة، ويقول لك انت راك مزيان، دابا خصك نقدروا نديروا حل كيفاش نديروا نصيفطوك تمشي تلعب هنايا. هادشي انت كتفرح تيقول لك تخلص تقدر فلان فلاني تقدر فلان فلاني. ونادينا بزاف وشحال حتى الاواخر ديال دابا شي عام ولا قبل كنا تنقولوا بنادم كنا بغينا نلعبوها ال combat اللي هما illégaux، القتالات الحرة، قتال الشوارع، MMA، من MMA وانت طالع. وشنو تيطرا من بعد؟ راه راكم شفتوا الفيديوهات وشفتوا ما كاين والو. دابا هاد الناس هادو، هاد الناس في شكل، لحقاش في الوقت اللي هاد الناس تيكونوا تيشوفوك نتايا واقف ومحتاج لواحد، محتاج عندك واحد الرغبة، كتقول انا ما كرهتش ندير، ما كرهتش نوصل، انا مستعد نلبي بزاف ديال الحوايج ونسلم في بزاف ديال من اجل باش نوصل، باش نحقق مثلا نرفع من الراية ديال الوطن ويعني نحقق انا واحد ال carrière. هاد الحوايج لما هاد الناس تيشوفوك نتايا بحال هكا ما تيقدموش كيد مساعدة ولا عاد ما تيجيو يستفزوك، تيشوفوك بانك انت في مرحلة ضعف. والان دابا تيوصلوا اتصالات وكذا، راه كاينه هادي مرة، ها كاين بودكاست، ها كاينه واحد منظمة. دابا اش تقول لهم دابا؟ تا حنا تا طلع لنا الزمر في الراس، تا فقدنا الامل. حنا ما كنرفضوش، ما رافضينش، لو كان كيستر الله شي حاجة راه كنقول لها مرحبا، ولكن تا وصلنا لواحد المرحلة اللي ما بقيناش كاع مسوقين كاع بمرة، كاع ما بقيناش كاع مسوقين. عاد تيوصلوا لما شافوك انت ما بقيتيش كاع اصلا مسوق، وكلوها، كلوا ديك الشهرة، كلوها، وكلوا داك ال carrière كامل كاع، ما بقى عندنا غرض كاع فيه لا carrière لا تنقولوا ما بقاش عندي الغرض كاع اصلا، مستعد لاي نوع من انواع النزالات بغض النظر على ال carrière هذيك التخربيق. ونهار اللي كنا كنقول لهم راه بغينا نديرو، راه عندنا ما نعطيو، عندنا ما نقولوا، يقولوا هادي باش نوصلك خصك دير كذا، خصك تمشي نوصلك عند واحد الاستاذ، عند واحد الخبير، عند واحد اللجنة، عند واحد هادي تخلص قدر فلان فلاني. شنو غنخلصوا؟ هذاك الفلوس اللي كانوا كيطلبوا منا ديال باش تمشي تطلع هادي، ها امارات، ها دول الخليج، ها دول اخرى، ها دول عربية اخرى. تتعرفونا حنا فين تنعيشوا، ما تعرفوناش فين تنعيشوا. ودابا واش تعرفوا حنا ما كينقصنا والو بدنيا اللهم لك الحمد، نفسيا اللهم لك الحمد، علميا ودراسيا ولله الحمد. حنا لسنا ماشي من الناس الجاهلين ولا من الناس اللي عاشوا فقط في عالم الرياضة بغض النظر على المجال الدراسي. الحمد لله حنا عندنا شواهدنا دراسيا ورياضيا، ما خايفين ماشي شي حاجة ما كت، ولكن ماديا ما ربما ما يسترش الله، الارزاق تفرقات، فهمتي، الارزاق تفرقات. كتقول انا عندنا مشكل في حاجة وحده، كان عندنا مشكل ماديا، اننا باش نأديو شي حاجة خص مساعدة ولا هما تي وريهم دابا حنايا اللي كيطلبوا منك، كانوا كيطلبوا منا واحد القدر مادي باش نمشيو نديرو، وراه ما فين نعيشوا. غادي نديرو شي اطلال على زميلهم على من هنا للبلوكات، من هنا من الفافيلاس للبلوكات، من دوار الصفيح تقدم البلوكات ديال الورثه، انا بيا بلوكات ديال الورثه، ووريهم احياء من هنا. واش اللي تيعيشوا من هاد الاحياء الفوق واللي تيعيشوا في ديور الورثة واللي واش كتوقعوا اللي كيعيشوا في هاد الاحياء، واش تتوقعوا ناس يكونوا عندهم الامكانيات باش يمشيو؟ تيوك لا، سير قلب على راسك. من هو؟ شكون اللي مشى قلب على راسك؟ شكون اللي مطالب يقلب على الاخر؟ الموهبه، حنا الرياضة حققناها، شكون اللي خصو يقلب؟ شنو غادي تقلب على راسك؟ والناس اللي باغا ال sport تزيد لقدام راه هي اللي خصها تقلب عليك، هي اللي خصها تقلب وتنقب على المواهب. وراه المواهب موجودين، راه موجودين هنايا، راه موجودين في هاد الاحياء وفي هاد الحوايج. فالمهم، خلاصة القول هو اننا لا وين نقولوا راه الوقت اللي كنا تنقلبوا وكنتدمروا هاد الحوايج، انا ما لقيناش حتى والو، حتى كلمة الخير، حتى كلمه، شي كلمة ديال اللي غير تحفزك وترفع عليك المعنويات، ما لقيناهاش. لقينا غير مصاصين الدماء. الوقت اللي زدحنا الزمر وصافي، ما بقيناش كاع كنهتموا بحتى شي حاجه، عاد ديك الساعة تيشوفوا تيقلبوا واش السيد باقي حي في المجال ولا لا. ويكولوا كلوا داكشي، كلوا ستريمات ديالكم، كلوا بودكاستات ديالكم، كلوا منظماتكم قصاوهم، كلوا داكشي كامل ديالكم. لا اهتمام بهذا الموضوع كاع اصلا. الا كانت شي حاجة اللي غادا تجيب عزه وكرامة مرحبا بها، انا ما كانش غير سيروا كلوا الشهرة ديالكم، كلوا ال carrière، كلوا قصاوه سيروا داكشي، ما عندناش اهتمام به كاع اصلا.